يخدم. دونك لو بروميي سي لو فيلتر ا سابل. لو فيلتر ا سابل ساهل، عندنا لا غونطري ديال الماء كيدخل الماء هنا، كاينه هاد لا كاناليزاسيون هي كتشوفوها هنايا. هاد لا كاناليزاسيون فيها دي سورتي ديال الماء كيخرج ليا من هنا. هاد الماء ملي كيخرج فين غيمشي؟ كيمشي كينزل، غيدوز ليا من بين هاد الرمله. ها هو لو صابل عندي هنايا بهاد لا كولور. هاد لو صابل غادي تبقى يدوز الماء فيه، كيبقى يدوز وكيتفلترا. يعني هذاك اونتر واحد دو غران دو صابل راه عندي تقريبا بين الغران وغران عندي بيناتهم 1.35 ملم، او كاين انواع اللي بيناتهم 0.95 ملم. يعني هذوك لي غران دو صابل كيخليو واحد لي بوروزيتي بيناتهم اونتر 0.95 et 1.35 ملم. هاد لي غران كيديروا ليا اون فيلتراسيون، كيخليو ليا لي زيليمون ديال 130 و 200 ميكرومتر هما اللي كيدوزوا اونتر 130 et 200. يعني كاع اللي كبر من 200 راه ما كدوش، اي بارفوا كاع اللي كبر من 130 ما كدوش. دونك هاد الماء مني كيبقى يدوز هنا، يعني مني كتعمر، لان الماء كيبقى يدخل هاد لا باتري ولا هاد لا كوف كتعمر بالماء مزيان، كتولي اون بريسيون. الماء غيعاود ثاني اش غيدير؟ غيدخل ليا لواحد لا كاناليزاسيون اخرى، كيدخل ليا لهنايا. ها هو داير لي زونطري، وكيخرج ليا الماء هنا. فين كيمشي لو ريزو ديريغاسيون، ولا كيمشي سورتي دو لو فيلتري، كيمشي ليا لا بارتي ليتاب سويفون ديال لا فيلتراسيون. Donc, le filtre à sable est toujours suivi d'un filtre à tamis. Donc, le filtre à sable, ماشي بوحدو كيدير la filtration. راه كاينين معاه d'autres éléments les filtres à tamis اللي هو اللي غادي يعاون. جينا هنايا كنذكروا هنا لي ديمونسيونمون ديال هاد لي فيلتر. راه ما تجيش اي فيلتر غتدخل ليه واحد لا كونتيتي د الماء. عندنا هنا كنهضروا بواحد لي ميزور اللي كيتسموا لي بوس. هاد فيرغول هادو اللي كنديروهم هنا كيتسموا لي بوس. هاد لي بوس سي لو ديامتر ديال هاد لا كاناليزاسيون اللي مدخله. دونك كنجي كنقول لك واحد لا دينوميناسيون ديال الفلتر، كنقولوا ان فلتر ديال 1 بوس اي دمي، ولا ديال 2 بوس، ولا ديال 3 بوس. هاد لو فلتر ديال 2 بوس و 3 بوس عنده واحد لا كوف. هاد الجفنه ديالو، هاد الكاباري ديالو كامل عنده الديامتر ديالو 400 ملم، 500 ملم، 600 ملم، 700 ملم. اش كيدير؟ il peut كيدوز ليا هنايا ان ديبي. ها هو دي، هاد لو ديبي اللي كيدوز entre 3 à 11 متر كوب par heure، entre 10 à 18 mètres cubes par heure، 14 à 24 mètres cubes par heure، 20 à 40 mètres cubes par heure. ça veut dire ان مني كنختار ناخذ ان اكزامبل هنايا، عندي واحد لو فلتر اللي لا كيف ديالو فيها 600 ملم، يعني العرض ديالها 600 ملم 60 سنتيم. لا غونطري ديال الكاناليزاسيون ديالها 2 بوس، هادي كدوز ليا واحد لو ديبي اونتر 14 et 24 متر كوب باغ اور. سا فو دير ما تفوتش ليا 24 متر كوب باغ اور. الا كان عندك الديبي انت محتاج الماء تدوز، بحال كتقول انا عندي هذا الباب كيدوز غير 24 على الاقصى 24 متر كوب باغ اور. الا بغيت ندوز 30 متر كوب باغ اور لا، ما غادوش ليا، غيوقع ليا انفجار. صافي دير هذاك الباب غادي يجيو يتجمعوا فيه الناس وغادي يوقعوا لنا دي ديغا. مفهوم؟ دونك هاد لو فيلتر صابل سي بور لي زو دو موفيز كاليتي شارجي، اللي كيجيونا من الواد بعد لي ريفيير اللي كيكونوا شارجي بالماء موسخ، اللي كيكونوا دي كاناليزاسيون فيهم تما الماء موسخ، اللي كيكون فيهم لي زالغ اللي هاد لي صابل كيحيدوا. متفقين؟ دونك عندنا واحد الحاجه اخرى اللي كنسميوها لو كونتر لافاج. الا كان عندي هاد الماء الا كيدخل ليا هنايا، دونك هادوك لي بارتيكول انا غنديرهم بلو روج، الوسخ ديالي فين غيبقى؟ كيبقى ليا هنايا، كيبقى سورتو في لا سيرفاس، ولا كيجي هنا ولا كيجي هنا. لان علاش؟ عندي لو سونس ديال الماء هو في الزرق كيبان ليا نازل لتحت. باغ كونطخ الا بغيت نقي هاد الماء اش خصني ندير؟ جانفيرس لو سونس ديال الماء مني كيدخل ومني كيخرج. اش كندير؟ كنحل هاد لافان اللي كتبان لكم هنا مسدوده، سيت اون فان اللي غدير الماء لهاد الجهه بلاصه اخرى. مزيان، هنا عندي واحد لافان كنسدها
دونك الماء ما غيدخلش ليا من هنايا، انتيغدي، ما بقاش غيدخل. حليت هاد لافان، دونك الماء غيجيني هنا، غيولي غادي في هاد لو سونس وغيدخل ليا من هنا. الا دخل من هنا اش غيدير؟ غيتبع ليا هاد الاتجاه. اش غيدير؟ غيطلع معاه الوسخ اللي خليته، ومنين غيخرج غيجي ليا لهاد لي بوروزيتي وغيدخل ليا لهنا، وغادي يخرج ليا الماء من هنايا. وكنصيفطو لبعض المرات كندير دي ما كيمشيش ليا لو ريزو ديريغاسيون، كيمشي ليا بارفوا كتكون غير شي جرده صغيره قدام لا ستاسيون كنسقي بها، ولا كيرجع ليا كاريمون لو باسان ديريغاسيون ويعاود ثاني تسيديمونطا ودير. دونك هاد لوبيراسيون كتسمى لو كونتر لافاج. لو كونتر لافاج سا فو دير كندير الماء من لو سونس كونترير، الماء بلاصه اللي كيخرج من الماء هي اللي كيولي كيدخل منها، واللي كيدخل منها هي اللي كيخرج منها، باش كندير لو سونس انفيرس ديال لو سونس ديال لي ديشي ولا ديال لي بارتيكول سسبوندي. ندوز للدوزيام فلتر اللي هو الفلتر اتامي. دونك هاد لو فلتر اتامي الي اوتيليزي في لي زو دو بون كاليتي، يعني لو مزيان كي سون بو شارجي لو فوراج. دونك انا فاش كنقول لك هذا بو يعني لي زو دو بون كاليتي نقدر نستعملو بوحدو، ما نستعملش الفلتر صابل معاه. ولكن الا كان عندي لو دو موفيز كاليتي راه غنستعمل الفلتر صابل، وضروري خصني نتبعو الفلتر اتامي. هاد لي زيليمون دو فلتر ديال الطامي اي اون طوال اون اينوكس ولا اون بلاستيك. هاد الفلتر اتامي مناش مكون، سوا واحد الشبكه من لينوكس ولا من البلاستيك. لينوكس ا اون بون ريزيستانس، يعني ما كيخسرش ليا بالزربه ميكانيكا، يعني واخا كيكون الضغط ما كيخسرش. لو بلاستيك اي بلو فراجيل et moins coûteux. Donc, غتشوف واحد rapport qualité-prix. Les fabricants proposent une gamme de filtration entre 80 et 800 micromètres. شوفوا قبيله كندويو على بين 130 و 200، هنا نقدر نزلنا حتى ل 80 ميكرومتر. دونك دي بارتيكول اللي غيخليهم يدوزوا الفلتر صابل غادي تحبسوا لي انا هنايا في هذا ديال 80. غنشوفوا كيفاش هذا تا هو كيخدم. هذا الفلتر اتامي تا هو سهل، الماء كيدخل ليا من هنا لو سونس ديال الماء، كيدخل في هذا الاتجاه، كيمشي ليا في الجناب هانتوما كتشوفوا واش كيوقع. كيدخل ليا مع هذاك الغربال، نسميوه غربال. هاد الفلتر اتامي، الفلتر لو تامي سي لو غربال، هو الغربال. يعني كيدخل ليا وكيعاود يخرج ليا من الوسط ديالو، كيدخل لو كور ديالو كيتصفى وكيعاود يخرج. سي تري فاسيل لو فونكسيونمون ديالو. حتى هويا هاد لو فلتر اتامي نقدروا نديروا ليه لو نيتواياج. الا بغينا نديروا ليه خاصنا ندخلوا بالعكس، يعني من لا سورتي ديال الماء. سي ان جو دو فان، كنسميوه جو دو فان كيما درنا في هذاك، سدينا هاد الفانه حلينا هادي سدينا هادي حلينا هادي. دونك هاد لو جو دو فان غندخلوا الماء من الوسط وغادي يدفع لنا لي بارتيكول اللي خرجوا اللي كانوا واحدين على برا، بحال شي صفايه فاش كتصفي شي حاجه حنا كنكبوا لداخل. الا بغيت نغسلها راه كنقلبها وكنضربها الماء من لو سونس انفيرس باش تخرج. متفقين؟ دونك كنشوفوا لي ديمونسيون ديال هاد لو فلتر اتامي كيفاش كيخدم. دونك عندي الا كان عندي هاد لا سيكسيون دو رونتري فيها بوس دمي ولا 2 بوس ولا 3 بوس ولا 4 بوس، اش كتدخل لي الماء شحال؟ الا كانت عندي واحد لا فلتراسيون قل من 150 ميكرومتر انفيريور، الديبي راه مثلا في هاد 3 بوس راه الديبي اللي كتقدر دوزو هو 30 متر كيوب باغ اور. شوفوا هنايا راه كدوز اكثر من الاخر. عندي الا كان عندي لا فلتراسيون غدير ليا مثلا اكثر من 150 ميكرومتر، اشنو غادي يوقع؟ غادي نشوفوا مثلا في 3 بوس راه كدوز ليا ديبي كبير. لان علاش؟ غيكونوا لي 40 متر كيوب، لان لي بوروزيتي غيكونوا كبار. كل ما كانوا لي بوروزيتي كبار كل ما غادي يكون عندي لو ديبي اللي يقدر يدوز كبير. متفقين؟ ندوزو ثاني لو تروازيام فلتر اللي هو مهم بزاف وكنستعملوه بزاف، c'est les filtres à disque ou le filtre à disque. Le filtre à disque est utilisé pour les eaux de qualité moyenne à mauvaise. وهذا راه دائما غتدخلوا حنا عندنا في لا فيرم بيداغوجيك هو اللي عندنا ديجا. عندنا واخا عندنا حنا لو دو بون كاليتي، ولكن درنا ان سول فلتر اللي هو الفلتر ا ديسك كيدير لينا. وغتشوفوا علاش، لان لي ديامتر اللي كيقدر يفلتري لينا واحد ديامتر قليل بزاف ديال لو ديال ريفيير ولا ديال لي كانو.
Le filtre à disque possède une plus grande capacité de stockage des particules qu'un filtre à tamis. Donc هو كيقدر يستوكي كيقدر يفلتري ليا اكثر من الفلتر à tamis. Donc بحال قلتي سي l'évolution ديال الفلتر à tamis. Les particules sont stoppées par des multiples intersections des rainures. هاد الفلتر à disque الاخر اللي كنا الفلتر à tamis داير بحال الغربال، هذا داير دي ديسك اسطوانات بحال لي سي دي محطوطين مع بعضياتهم ملاصقين بزاف ديال هذوك لي ديسك. واشنو الماء منين كيدوز من بيناتهم وكيدخل لو كور ديالو. دونك لا رونطري ديال الماء غتشوفوها هنا، الماء كيدخل ليا من هنا، كيدخل ليا حتى هو من الجناب بحال الفلتر طامي كيدخل ليا من الجناب. ولكن شوفوا الجناب تما كان عندي غير واحد لاكوش وحده الغربال، هنا عندي واحد ديسك يعني عنده واحد لا ديستونس كبيره كيدخلها حتى كيوصل لو كور ديال هذا. وعاداش من لو كور كيجيني الماء وكيخرج ليا لا سورتي. دونك هادوك اونتر هذيك لا سيرفاس ولا هذيك لي بوروزيتي اللي بيناتهم صغيره بزاف هي اللي خلاتو انه يدخل الماء ويحيد ليا كاع لي بارتيكول الصغار. هنا غير هاد لو طابلو اللي عندي هنا لي ديمونسيون ديال هاد الفلتر ديسك، عندي هاد الطابلو قديم ولكن راه عندنا كنوصلوا ل 30 ميكرومتر. يعني راه كان قبيله كندويو هنا كندويو على 30 ميكرومتر اللي عندي في لي فلتر ا ديسك. غادي نشوفوا ثاني هاد لي فلتر ديسك، يعني هاد لا سيكسيون ديالو، يعني العرض ديال هاد الكاناليزاسيون دو رونتري الا كان بوس اي دمي 2 بوس 3 بوس 4 بوس، مثلا في بوس اي دمي الا كان غيدير لي اون فلتراسيون انفيريور ا 150 راه كيخلي لي غير شويه الماء، يعني 5 متر كوب اللي كدوز. ولا كان غيدير لي اكثر من 150 كيخلي لي الماء كيدوز لي تقريبا 12 متر كوب. شوف هنا دو سامبل دوبل، علاش؟ لان لي بوروزيتي ولاو عندي هنا كبار في الفلتر ديسك. دونك هذا الفلتر ديسك لا ميم شوز كيكون فيه حتى هو لو كونتر لافاج. دونك لو كونتر لافاج خاص الماء يدوز ليا من لو سونس انفيرس الا بغيت ندير لو نيطواياج، لان الا بقات شي حاجه غتعمر راه غادي تبوشاو ليا الماء ما غيبقاش يدوز. دونك هذا لو ديبي هذا اللي كندوي هنا على 5 راه ما يبقاش يدوز، غتولي تدوز عندي غير شي 2 ولا 3، لان علاش؟ وقع ليا بوشاج. مفهوم؟ غندوزو ثاني للديابو سويفونت. عندي كلكو سوا لو تيب دو فلتر عندي بليزيور يعني بليزيور ريكومونداسيون اللي خصنا ناخذوهم. يعني عندي لي ديبي انديكي في هذوك لي طابلو دون لي طابلو سون دي ديبي ا نو با ديباسي ا نو با ديباسي. انت الا كنتي كان عندك كيسمح لك بالديبي انك تدوز 25 متر كوب، راه ما تقولش يلا راه غندوز فيهم واحد 30 متر كوب، نو راه خاصك على الاقل الا كان كيدوز 25 الا كنتي انت محتاج 30 راه يلفو انستالي واحد لو فلتر اللي كيدوز 40 45. علاش؟ لان انت ملي غتخدم به اش غيبقى يدير لك؟ غيبقى يدير لك الفلتراسيون، il va bloquer دي زيليمون. ملي كيبلوكي دي زيليمون راه كيسد واحد البيبان. راه ليكزومبل فاش قلت لك البيبان اللي كيدخل منهم لي ستاجير، الا جا واحد ليليمون اترونجي وحبسوا العساس وبقى العساس كيدوي معاه قدام الباب، واش غيبقاو الطلبه العدد اللي كان كيدخل غيبقى يدخل هو؟ راه بحال وقع واحد البلوكاج، واقف شي واحد في الباب، يعني كتبلوكا. يعني الا كنتي انت محتاج ان دي بي ديال 30 متر كوب باغ اور، il faut installer un filtre اللي كيدير 35 40 ولا بارفوا كنمشيو حتى لو دوبل، وحنا غادي نشوفوها من بعد. un montage de plusieurs filtres، يعني كنقدر ندير plusieurs filtres sont montés en parallèle permet de procéder au nettoyage sans interruption sans interrompre la filtration. ça veut dire انا درت واحد دو فلتر، واحد كيدوز 20 متر كوب والثاني كيدوز 20 متر كوب، وبجوج داخل ليهم الماء اللي عندي انايا محتاج غير 30 متر كوب. ملي كيدوز فيهم الماء دان سولكو راه دايز 30 متر كوب، انا محتاج 30 وهما 20 يعني انا نكتبها هنايا، يعني واحد كيدوز 20 والاخر كيدوز 20 حتى هويا، وانا جاي عندي 30 متر كوب. ملي كتجي 30 غدوز هنا 15 وهنا غدوز 15 فوالا 15 وهنا 15. لي فلتر ديالي اسكو غيوقع لهم شي مشكل ديال البوشاج؟ نو. و 30 متر كوب ديالي دايزه فاسيلمون.
دونك واخا تكون اون فيلتراسيون، واخا تكون هذاك الماء كيدوز، دونك هنا سون انتررومبر لا فيلتراسيون كيدوز الماء كامل، ونقدر ندير لو نيتواياج كاع، ندير لو نيتواياج ديال هاد لي فيلتر يعني الكونتر لافاج ويبقى يدوز ليا الماء سون بروبليم. La capacité de filtration doit être au moins, hein, 1,5 fois le débit à filtrer. On passera parfois à 2 voire 2,5 le débit à filtrer avec une eau trop chargée. Il est كان عندي الماء مسخ بزاف، انا غنعطيكم المثال هنايا، انا عندي خصني ندوز 100 متر كوب في الساعه، جيت انستاليت واحد الفلتر هنا الاول الثاني والثالث مثلا، هذا كيدوز ليا 60، هذا 60 وهذا 60. الماء فاش غيدوز هنايا؟ انا لي كاباسيتي ديال لي فلتر ديالي شحال؟ 180 متر كيوب، دوزتي انت 180 ما عندهمش مشكل، يدوزوها يفلتريوها. انت عندك غير 100، دونك انا هنا دايزه ليا هنا 33 هنا 33 هنا 33. جيت درت لو كونتر لافاج هنا، غسلت هذا كنغسلو لان توسخ ليا بزاف كنغسلو، اش غيوقع؟ واش غيوقع ليا مشكل؟ هنا دايزه 60، دونك هنا غيصيفط ليا 50 وهنا غيصيفط 50، دونك راه دايز ليا وخدامين لي فلتر. مني غير هذا غيتنيطويا لو تخوازيام، غادي يخدم ليا لو تخوازيام ولو بروميي، هذا يبقى يدير لو نيطواياج تا هو ديالو. مني يساليو ليا هادو هذا غيخدموا ليا هاد الجوج وهذا تا هو يدير نيطواياج ديالو. دونك توجور عندي لو فونكسيونمون، هذه كنديروها في لو كا ديال لو شارجي. عندنا ثاني لا فيلتراسيون a pour seule fonction d'arrêter les deux types de disques particules en suspension. يعني deux types de disques، يعني la filtration a pour seule fonction d'arrêter les deux types de disques particules en suspension et non de traiter l'eau. يعني اش كدير بهذوك لي ديسك ديالها ولا داك لو صابل ديالها لي فلتر؟ انهم كيحبسوا ليا لي بارتيكول كبار، ولكن واش كيحبسوا لي بكتيري؟ لي بكتيري راه عندهم دي راه كاين شي وحدين عندهم دي ديامتر ديال 1 ميكرومتر 2 ميكرومتر، ما عندناش هاد لا فيلتراسيون، دونك يدوزو لي بكتيري. لو فير واش كيحبسوه؟ اللي كيكون دايب في الماء؟ نو. لو كالكير لا ميم شوز، اللي دايب في الماء يعني لي بيكربونات كالسيوم، لي زيليمون دوسو ما كيحيدوش ليا هادشي. دونك les filtres راه ما عندهمش ان رول دو نيتواياج دو تريتمون دو لو، انهم كيحيدوا ليا لي زيليمون اون سسبونسيون، يعني لي زيليمون اللي عندي اون سسبونسيون. ندوزو لا ديرنيير ديابو اللي فيها لونتروتيان اي لو كونترول ديال هاد لي فيلتر. دونك دابا انا لي فيلتر راه كيديروا لو رول ديالهم، ولكن راه كيحتاجوا حتى همايا لو كونترول، لان الا تبوشاو واش غيبقاو يديروا لو رول ديالهم؟ نو، غيوليو يديروا واحد لو رول انفيرس، انهم غادي بلوكيو ليا الماء. دونك اون فونكسيونمون نورمال، الا كان كلشي نورمال، ان فيلتر فا سو كولماتي او فيل دو طون. دونك الا خدم خدمته عاديه ما دار حتى شي حاجه اخرى، راه غيوقع ليه كولماتاج، يعني غيوقع ليه بوشاج مع الوقت لانه كيعمر بالوسخ. دونك كيس كيل فو فير؟ il faut nettoyer quand il provoque une baisse de pression. ولكن باش غنعرفوا انا خصني نيطوييه، كنانستاليو واحد لي مانومتر. هاد لي مانومتر هما اللي كنا شفناهم في لي طونسيومتر، هما دوك لي بارومتر مانومتر، واحد في الدخله واحد في الخرجه. علاش؟ لان كتكون واحد لا بريسيون دافع واحد لا بريسيون خارج، يعني راه كيدخل وبحال كنفرانيه لان داخل بون فيتيس، وكدوزو ديك الشبكه كتحصر الماء كتحبسو كتنقص لا فيتيس. الا نقصات ليا لا بريسيون ب 0.5 بار، راني كنقول راه وقع ليا بوشاج، الفو هذيك الساعه بروسيدي لان نيطواياج. دونك هادي راه كاينه في كاع لي فيرم كيديروها، راه غادي يبانوا لكم. Donc il est donc aussi impératif de prévoir des prises de manomètre. يعني نهار تبغي تانستالي الكوتاغوت ديالك ولي فلتر ديالك خاصك دير البريز، يعني البلاصه فين غيدار لي مانومتر في لا رونتري وفي لا سورتي avant et après le filtre, et de contrôler la pression régulièrement. يعني هذاك السيد لوبيراتور اللي كتحطو انت كتقول لي عافاك حضي، الا نقصات بنص بار 0.5 بار راه خاصك تنيطويي هادو، دير لهم الكونتر لافاج ولا تحيدهم وتغسلهم بيدك.
toujours il faut contrôler régulièrement les baromètres lorsque l'installation en fonctionnement. Donc, quand on connaît bien son installation et que l'on est sûr qu'il n'y a pas de variation rapide de la qualité de l'eau, on peut envisager une programmation à heure ou fréquence fixe, quel que soit le niveau de colmatage du filtre. هنا كندويو ملي كتولي عندك واحد ليكسبيريونس، انا خدمت واحد لا ستاسيون ديريغاسيون ولات عندي ليكسبيريونس وعارف الماء ديالي ديما نقي، عارف بانني هاد راه كطيح ليا لا بريسيون، كتنقص لا بريسيون ملي كنخدم واحد اليومين، ملي كتبقى يفلتري ليا واحد اليومين راه كتنقص ليا لا بريسيون، دونك جو دوا فيغ الكونتر لافاج ديالي. تماك اش كنولي ندير؟ سوا كندير اون بروغراماسيون اوتوماتيك، الا كان عندي سيستيم اوتوماتيك كنقول ليه شوف ابري 2 جور ولي دير كونتر لافاج بلا ما تبقى دير 0.5. كاين دابا ميم دي زورديناتور اللي كيكونتروليو هادشي، كتدخل ليه كتقول ليه الا نقصات لا بريسيون 0.5 ديكلاري ديكلونشي واحد الكونتر لافاج، او كتقول انا راه شاك 3 جور جو دوا فيغ ان كونتر لافاج، ولا غادي نشد هذوك لي ديسك غادي نحلو بيدي وغادي نغسلهم نحكهم بالشتاء. داكوغ، باش ما يوقعش ليا لو كولماتاج ولا يوقع ليا لو بوشاج. دونك انا اش كندير؟ جو بريفيان mieux de je préviens mieux de guérir، يعني كندير الوقايه خير من العلاج. فوالا ايسي كنساليو هاد لا بارتي دو لا فيلتراسيون، نتمنى من الله تكونوا فهمتوها. الي تري امبورطونت. لا فيلتراسيون عندها علاقه بلا كاليتي دو لو اللي دخلت لك في الاول. الا كانت كاليتي ديال الماء مزيانه راه ما غيكونش عندك دي بروبليم دو فيلتراسيون. كانت عندك اون كاليتي كانت عندك لو دون موفيز كاليتي غادي يكون عندك beaucoup de problèmes. ماشي impossible à gérer mais il faut se concentrer وخاصك دير لو طرافاي ديالك ودير لو كونترول ديالك باش ما يوقعش لك لي زونتروتيان ديالك باش ما يوقعش لك لو بروبليم. لان الا وقع بروبليم في لي فلتر راه ما بقاش عندي فلتراسيون، راه ما بقاش عندي ايريغاسيون، وليت خاسر دوبلومون انني مخدم لو سيستيم وما كنعطيش لو بوزوان، وهنا راه مشى ليا لو روندمون ومشاو ليا حتى الفلوس اللي كنضيعهم في الضوء والفلوس اللي ضيعتهم في السيستم ديريغاسيون. فوالا ايسي تبارك الله عليكم اي بون شونس.